بركميو سرن جيتافيتا رتمالي إثيوبيا بتكوساين بيكو إملا إجازة إثيوبيا ولين قبصون من نورموت بلسوما فرقتهم ما لفتايسا كتركوني والسمتمو والإيت موتين بحر نقاش بولشسون دوري دما أورومور إرترا كيست مقالي قدو توكو مقانشي بارينتو إرانتي واي بورناف بارينتو مال بيكو في مقامو قاسني جيجيرا ما أسيتي غافلين من نورموت قبتيتين قبصا توري كم تريد بيتا مرق فندرة دوبا إلالو برباچي سامتي أورومون موتومات بلسومير بيريد إيغا غافين قبصو أورومو كن ديبي أرغچا جراته مد ركو نغينيا أوروميا كن ماري أين كايو غنما جنة ولا بما إنوني ميچافتو لما تانان غنمني كينيا واي ولا بما جرين كاس دانغا أمجلو كان كانسر توك غوبنا داجيتي ولي غرتي بريتوريا كان إفتي ديغودان ورانا في أفكوبي ساجر نموني كاليسا نتمنهيد أكي ساباسنيتو بوسنا غالي ورّا كاليسا هيد وجنين هايرو أمتي رب ساجر مالي فرقفتي مالي فقل مقودة ده كم برادي سي هما ورانا بيو ليسا لچنجرو غوتما توفبلچو مال برباچا ويتي غافي دوغاين قبل وقما من نورمو أبادا بريتي تمارا چاجرمو واني ساف مالون أرغنمو كمتي لالتو سني وان كان كانوا في قبتيتو كان كيمو كولينيتي ولين قودچو قبنا قفاكي مرتيسون دنديسو يدا كون ولكتما جبورا كمدو مرين أباو شاني وجينيني تاسو ما تريجر مال رغي أورومون إثيوبيان رانفتوكو ترتي موميچ منستيرا دكتور أبي أحمد موت سياسة دينغدي في حاسوما رتي أوروميا برودكاستينغ نتورك أو بين دولين تايسن guyyaa dhiyootti nu eegaa.